مرحبا أصدقائي، شو الأخبار؟ أهلا وسهلا فيكم مع نعيم. اليوم فيديو جديد راح نساوي الكيك الإسفنجي بالكاكاو. وهذا الكيك متعدد الاستخدامات، ممكن نقدمه مثل ما هو، وممكن نعمل منه بأشكال تانية. ممكن نعمل منه شرائح ونعمل طبقات بين الكريمة والفواكه، ونغلفه بكريمة أو نغلفه بأي شيء تاني. فهذا الكيك متعدد الاستخدامات. وهذا الفيديو تحديدا أنا عامله مقدمة لفيديو تاني راح أسوي فيه الموس كيك شوكولا، وإن شاء الله كتير راح يعجبكم. تابعوا هذا الفيديو كتير مهم لحتى تشوفوا الطريقة وتطلع معكم نتيجة مضمونة 100%. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس. يلا ننتقل على التحضير، وهلا راح نبلش بالتحضير. أول شي بدنا 6 بيضات، لازم يكونوا بحرارة المطبخ. بدنا كاسة طحين بما يعادل 150 جرام، وبدنا نشا بما يعادل 50 جرام 3 ملاعق نشا، وبدنا كمان سكر بما يعادل 100 جرام 7 ملاعق سكر، وبدنا كمان هون الزيت هو تقريبا فنجان زيت. وهذا الزبيب اختياري انا بحطه للتجميل ما اكثر. وبدنا كمان برش الليمون، وبدنا كمان هون الكاكاو بما يعادل 3 ملاعق كاكاو بس فقط لا غير. وبدنا كمان الفانيل، ظرفين فانيل، وبدنا كمان البيكنج باودر. هلا بنبلش بالتحضير. بنحط البيض مثل ما هي البيضة كاملة، ما في داعي نفصل البياض عن الصفار. بنحط البيضة كاملة، وهذا البيكنج باودر هون. هي الفانيل، نحط الفانيل فوق البيض. ظرفين فانيل، هذا سكر فانيل مانو فانيل صرف، هذا سكر فانيل. ممكن نستعمل فانيل، ممكن نستعمل الفانيل السائل، اي نوع من الفانيل متوفر عنا ما في مشكلة. عنا هون كمان البيكنج باودر. البيكنج باودر بنحطه مع المواد الناشفة اللي هي الطحين او النشا، نفس الشيء. وهلا بنضيف السكر فوق البيض، وبنخفق السكر مع البيض بالخفاقة. بنضيف الزيت هلا، وهلا بنبرش الليمون. اهم شيء تتقيدوا بكل المقادير. هاي المقادير مضمونة ب100%، والنتيجة واضحة جدا بالفيديو، لكن لازم نلتزم بالمقادير. واسلوب كمان لما نحطه بالفرن درجة الحرارة كتير مهمة، الوقت كتير مهم. وفي شغلة هلا بالاخر راح تشوفوا، راح اخبركم باخر الفيديو شغلة كتير مهمة حتى ما يهبط معنا الجاتو اللي عاملينه، تمام، او الكيك اللي عاملينه. هلا بنرجع نخفق لحتى يمتزج مظبوط ويدوب السكر مع البيض، وتسمك معنا شوي البيض، تمام. هلا بنبلش نضيف الطحين مع البيكنج باودر. ضروري ندخل الطحين مشان ما يطلع معنا تكتلات طحين بقلب العجينة، بيخرب منظر الجاتو كله يعني، تمام. وهلا بنضيف النشا مثل ما قلت، نشا 50 جرام ما يعادل 3 معالق كبار إذا ما في عنا كوب معيار أو معنا ملاعق، 3 ملاعق كبار، تمام. وهلا بنحركهم نتفة صغيرة مشان يمتزجوا معنا. لأن هلا بس اضربهم بالخفاقة ممكن يطرطش معنا الطحين ولا هيدي، فأفضل إنه نحركهم شوي حتى نشوفهم كلهم اختلطوا مع بعضهم. وبعدين بنبلش نضربهم بالخفاقة.
تمام. مدة الخفق هون شي 5 دقايق. طبعا هذا الفيديو انا مسرع فيه كتير لقطات مسرع، فلازم تراعوا هذا الموضوع. وهلا بنضيف 3 معالق الكاكاو، هاي معلقتين وهي 3 معالق من الكاكاو. تمام. نفس الشيء الكاكاو كمان بنضيفه وبنحرك مظبوط. لازم الكاكاو بتحركه مظبوط لان الكاكاو بودرة كتير ناعمة، بطرطش بيزوع الدنيا اذا ما خليته كله يمتزج. بعدين بلشوا بالخلاط تخفقه مظبوط. هلا مثل ما شايفين صارت العجينة عندي جاهزة. انا هذا القالب اللي عامله 22 سنتي. الكمية اللي انا عامله بتناسب اكتر قالب 20 سنتي او 18، فبيطلع معنا اسمك. هلا مثل ما بتلاحظوا رح يطلع بالفيديو بالاخر انه ما فيها السماكة، لان الكمية اللي عندي، الكمية اللي طلعت معي انا بتكفي يعني قليلة على هذا القالب، بس انا بكفيني لاني انا بدي بس طبقتين لاسوي الموس كيك تبعي. هون انا حطيت الزبيب فوق بصراحة نسيت انا ما احط لا، كان لازم احط الزبيب من تحت. فهي شغلة اختيارية، ممكن تخلوا الزبيب على الوش وممكن ما تحطوا الزبيب ابدا، فهي شغلة اختيارية. أنا من عندي بحسها هيك بيعطي طعمة طيبة جوا الكيكة انه يكون فيها زبيب. تمام. هلا هيك مثل ما شايفين هلا صار جاهز لحتى نحطهم بالفرن. هلا الملاحظة المهمة جدا، لازم يكون الفرن حامي. هلا انا مثل راح تشوفوا هلا راح اجهز الفرن. حطيته لمدة 5 دقايق على درجة حرارة 170. بتركه 5 دقايق لحتى ياخد حرارة منيح. بعدين بحط القالب تبعي بالفرن. هي نقطة كتير مهمة، ركزوا عليها. النقطة الثانية المهمة هي درجة حرارة الفرن. درجة حرارة الخبز لازم نحطه بالمنتصف للقالب على درجة حرارة على درجة حرارة 180 45 دقيقة من فوق ومن تحت. تمام. وهلا خلصت. انا ما شلته فورا من الفرن، تركته بالفرن لحتى يبرد. تمام. نقطة كتير مهمة، ما بتشيله من الفرن فورا لانه بس تعرض للبرودة يهبط معنا. وهلا هذا القالب جاهز، شوفت عينكم طلعوا كيف بنتفخ مزبوط. وهلا بتشوفوا كمان كيف طلعت معي العجينة هشة وطيبة كتير كتير. ركزوا لي معي هلا بالمشهد القادم. شايفين انا بدي منه للقالب بس هالقطعتين هيدول. انا بدي احط طبقة من فوق وطبقة من تحت، وبالنص بدي احط الموس شوكولا. وهيك الفيديو هذا اليوم جاهز، خلصناه. الفيديو القادم راح يكون ان شاء الله بعد يومين. تابعونا، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتحطوا لنا لايك.